told your friend you're not okay? And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. السلام عليكم ورحمة الله خوتي خواتاتي، نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير، وهذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم في احسن الاحوال وتكونوا يعني ناشطين وفرحانين ان شاء الله يا ربي. اليوم البنات يعني الفيديو الثاني اللي انا وعدتكم غادي ننزل معكم، يعني نكمل معكم الخريجه ديالي ونشاركها معكم من الاول حتى الاخر. انا نزلت الفيديو الاول وهذا الفيديو الثاني. هذا الفيديو الثاني فاش يلا وصلنا لشاطئ مهديه، يلا جينا ويعني جينا مع العشية كما كتشوفوا، يعني باقي البحر خاوي شوية. ها انتم البنات حنا يلا جينا ويلا غادي ندخلوا للدار، وعاد ان شاء الله نرجعوا نخرجوا ونبينوا معكم الاجواء ديال الليل. يعني الاجواء زوينة. هنا يلا وصلنا ودخلنا للدار كما كتشوفوا معايا، هاد الدار اللي حنايا جينا ليها على الشاطئ ديال مهديه، يعني بلاصة زوينة ونتمنى ان شاء الله تعجبكم. وهنايا البنات من بعد ما يعني وجدنا العشيوه ديالنا في الدار ودرنا طويجين كما كتشوفوا، طويجين يعني مشغل يديكم ما شهيتكم، نتمنى ان شاء الله يعجبكم. طويجين مزيون وغزال، يعني من داكشي الرفيع يعني ديال البحر نيت. طويجين درناه باللحم والبطاطا، جا غزال ما شاء الله. ها انتم البنات نتمنى يعجبكم ان شاء الله. وهنا بعد ما تعشينا وكلينا طويجين ديالنا خرجنا ودرنا دويره على برا. هنايا الشباب ناشطين مع راساتهم، غادي نخليكم تسمعوا شوية الاجواء ديال الشباب. وهنايا البنات عاوتاني بقينا حتى المتاخر في الليل، يعني بقينا مأخرين شوية وهبطنا للبحر بالليل. يعني واحد الاجواء زوينة، واحد الهواء نقية والموج ديال البحر داكشي غزال. غنخليكم تاني تسمعوا الاصوات ديال الموج ديال البحر. وهنايا البنات بعد ما دوزنا ديك اللويله مزيونه، الغد ليه تاني هبطنا المرسى ديال مهديه، وتما خدينا الحوت يعني مخلط، خديناه مخلط وتمايا طيبوه لينا وكليناه تما، ويعني دوزنا واحد النهار زوين ومع الحوت تبارك الله غزال، كتعرفوا الحوت باقي طري. المهم داكشي مزيون. ورجعنا طلعنا دوزنا عاوتاني طلعنا على البحر وبقينا يعني حتى الغروب، وشفنا يعني اجواء زوينة والجو زوين، يعني الجو غزال ما شاء الله، وداكشي مهم يعجبكم. ورجعنا طلعنا للدار، درنا ثاني طويجين كما كتشوفوا، يعني طويجين تاني هذا بالدجاج كيجي محمر في الطاجين وكيجي غزال، داكشي مشغول يديكم. نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم وتعجبكم هاد الخريجه اللي انا خرجتها وشاركتها معكم. نتمنى ان شاء الله تكون خفيفة وظريفه وتعجبكم، ويعني اللي جا القنيطره مرحبا والف مرحبا به. والمهم البنات هذه هي 3 ايام اللي انا دوزتها وشاركتها معكم، نتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم ونكون خفيفة وظريفه عليكم ان شاء الله يا ربي. وما بقى ليا يا البنات غير نقول لكم تبارك الله عليكم، وما تنساونيش من الدعوات ديالكم، والى فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم.